كمان بفرجيكم غرفتي والحياة وكيف بلعب معاهم. طبعا هاي الحية نوعها برمازي. وهاي حياتي الثانية، أصغر شبكية ببربر. خايف يعضني يا زلمة، مش خايف. طبعا هاي أصلة برمية ألبينو. لا لا، ليش معصب؟ ليش معصب؟ زين. طبعا هذا لما يزعل بشرد. شو بخاف من الكلب ولا لا؟ لا تخاف من الكلاب. وش رايكم في الدب تبعي؟ وهذا شو مالك؟ انت شو زعلانة؟ شو مالك خايف؟ هاي متخبية. تخاف من الكلب. تعال ولا وينك تشرد؟ تعال. طبعا هاي أصغر حية هان. هو زعل. طبعا هدول الحيايا أنا بحبهم أكثر إشي، يعني بحب الحياة أكثر من الكلاب. طبعا هاي الحية الصفراء أطول حية.